أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه या हमजा पेश यु झटका लगेगा ذلك फज़लुल्लाह लाम पुर पढ़ा जाएगा ذلك फज़लुल्लाह युतीहि मन यशा ऊपर मद शीन अलिफ ऊपर मद मन यशा युतीहि मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम मसलुल लज़ीना हुम्मिलुत तौरात ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين इंशाअल्लाह जो आगे का सबक है कल के सबक में पूरा हो जाएगा। सूरह जुमा कल पूरी हो जाएगी।